السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوه. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد وطاقة جديده. سمحوا لي البنات على هاد الروينه هادي. المهم مؤخرا وليت كندير شعري بحال هكا، بغيت نبوكلو، ما بقيتش كنستعمل بزاف البابيليز، وليت كنستعمل هاد الطريقة هادي، كتجيني صراحة زوينة وكيبقى شعري مبوكل. ومنها نيت راكم عارفين السيشوار والبابيليز وداكشي راه كيهلك الزغبه، donc كنحاول مرة مرة انني هكا ندير شي حاجة اللي هي بديله على هادشي ديال ال brushing ولا مثلا هذا البابيليز نستعملو بزاف. ممكن نحاول شوية نقص منه باش شعري هكا ما يتضررش. راكم عارفين حتى الصباغه، لاني مؤخرا صبغتو والصباغه راكم عارفين كتنشف الشعر، donc خاصني مرة مرة نتهلا فيه هكا بالزيوت الطبيعيه، بالماسكات. ودابا راه الحمد لله راكم عارفين دابا الربيع يتبدل الجو، ما غيبقاش البرد، غادي نحاول اني هكا نزيد نتهلا في الزغبه ديالي ولا شعري باش يولي قوي. والحمد لله عرفتي مع داك الزيت اللي كنستعمل ديال البصله والفلفله واليازير وهذاك اوراق السيدر والثومه، الصراحة البنات، وزيت العود، الصراحة البنات خلى لي شعري ما بقاش كيطيح الحمد لله. ما بقاش عندي هنا واحد الفرقه، كانت عندي واحد l'autoroute هنايا كنت كنعاني منها، ملي كنجي هكا نصاوب شعري كيبان معيق وكان شعري كيبان خفيف. دابا شوية مهم ولا كتبان فيه الحيويه، مع انني ما كنستعملش بزاف الزيت، ما كنستعملش زعما بواحد الطريقة اللي هي متكرره، كنحاول انني بحال ما كنداومش عليه بواحد الطريقة اللي هي زعما هكا مقاده. فداك الشيء علاش كاينه النتيجه، ولكن زعما كنت هكا دائما كل مرة في 3 المرات في الاسبوع كنت غادي نلقى واحد النتيجة واعرة البنات. ولكن تيقوني، اقسم بالله على هاد الزيوت هادو الطبيعية كيخليو واحد الحيوية في الشعر وتيخليو الملمس ديالو واعر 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 البنات. زعما كون رجع بيا الوقت شحال هادي كنت زعما نتهلا في شعري بحال هكا، كون شعري عرفتي راه طويل. وانا فاش كنت صغيرة كان عندي شعري طويل شي، انا فاش كنت صغيرة والله الا كان عندي شعري طويل ومبقيتش كنحمل الشعر الطويل، كان عندي شعري طويل ديك الساعه، ديما ماما كانت كدير ليا ضفيرات ولا ضفيرة بحال هكا ولا. المهم كما قلت لكم البنات، دابا وليت كنستعمل هادي كما شفتوا. مؤخرا وليت كنستعملو ولا كندير هادو، خصني ناخذ لهم غير هاد les pinces هادو ديال الحديد كيجيو حسن باش كيبقاو هكا مفيكسين. هادو تهرسوا ليا، هادو مع ديال البلاستيك تهرسوا ليا بزاف، المهم ما بقاوش عندي بزاف، بقاو عندي غير هادو اللي دايرين وهادو تهرسوا ليا، صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا لقيتوني البنات غادي نخرج، المهم قديت راسي، دابا غادي نحاول انني نفسخ شعري. بالنسبة لواحد الحاجة اخرى البنات، البنت اللي سولتني على الصباغه اللي دايرة شعري اللي كنت درت في العيد، انا صراحة ما درتش الصباغه ديال المحل، يعني ديال مالي المكياج، يعني الصباغه الكيميائيه. خديت هذيك، درت هذيك اللي مولفه كندير دائما ديال البيض ونسكافيه و décapage او oxydant. بالنسبة لهذه زدت فيها انا البنات غير خرقوم هاد المرة باش بغيت شعري هكا نبدلو ما يجيش ديما عسلي، بغيتو كيبان بحال شوية هكا زعر شوية، مثلا مايل الاشقر. فحاولت انني ندير واحد المعلقة ديال الخرقوم ودرت هذيك الغبرة ديال l'oxydant. هذيك الغبرة ديال l'oxydant البنات كتفتح الشعر، الا ما بغيتيش الشعر كيتفتح بزاف وبغيتي يبقى عسلي ما ديريش هذيك l'oxydant، ما ديريش الغبرة عفوا، ما ديريش الغبرة، ديروا غير الماء، ما ديروش الغبره، فهمتوا البنات؟ داكشي علاش البنات سولتني واحد البنيته قالت لي شنو الصباغه، شنو يعني الرقم اللي درتي. فانا صراحة ما درت لا رقم لا والو، و déjà انا راه كان عندي شوية مفتوح، فداك الشيء علاش عطاني هذا اللون. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يفتحوا شعرهم هكا طبيعي، فهذه طريقه الا بغيتو تفتحوها غتزيدوا غير الغبرة فقط، صافي. شي حاجة اخرى، بغيتو يبقى عسلي ما ديروش الغبره، ديروا غير الاكسجين صافي، والغبره ما ديروهاش، ولا ديروا غير شي شوية بغيتو هكا يجي داك شوية داك اشقر هكا اشقر بحال عسلي، بحال عسلي عسلي فاتح، فهمتوا البنات؟ المهم نتمنى نكون شرحت لكم مزيان، صافي. بالنسبة انا دابا لقيتوني غادي نخرج، راه كتسناني ماما، ديما ماما كتعيط لي كتلقاني كندير شي فيديو ولا كنهضر معاكم. المهم دابا لقيتوني غادي نخرج، دابا غنفسخ هاد الروين اللي درت في شعري ونرجع معكم باش تشوفوا كيفاش جاني. المهم انا يلاه درتها غير دابا تقريبا شي ساعة ما كاملاش، صافي. ما صراحة ما درتوش قبيلة حيت هو normalement ملي كتباتي بيه ولا شي حاجة كيعطيك واحد كتبان المفعول اكثر. المهم كنتمنى انه يصدق ليا، لان déjà جربتها صدقات ليا، دابا كنتمنى انه يبقى ليا مبوكل، وهادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا. المهم بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش. هادوك عرفتش اش كيسميوهم، ومن هادوك اللي كيبوكليو الشعر اللي كيكون عند مالين المكياج. باغا ناخذ انا شي وحدين. ما عندكمش غتاخذوا غير شي حاجة بحال هكا، بحال شي هذاك اللي شي حزام، مبغاش تخرج ليا، شي حزام وديروه شدوه بهذا من هنا من الفوق بحال هكا، شدوه بحال هكا من الفوق ياك، صافي، وبداو تبوكليو. المهم انا مرة اخرى ان شاء الله نبارطاجي معكم طريقتي انا في ال bouclage. المهم دابا غادي نحيدو دغيا لانني زربانه، ديما انايا زربانه، ما عمرني عرفت راسي ما زرباناش. ماما ما كيعجبهاش تبقى تسنى. ماما. نعم. واو، شوفوا البنات، شوفوا، عاد انا راه ما درتوش بكري. واو، خاصني شريت هذوك البيضات الصغارين، ما عنديش، تقاداو ليا، كانوا عندي عرام، كنت كل مرة كندير بهم شي حاجة. هانتوما عرفتي البنات، خرج لي واحد اللون واعر، كاع ما ظنيتو يخرج ليا بحال هكا، وكنت غندير الصباغه ساعه، الحمد لله ما درتهاش. شوفوا البنات، شكرا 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 كويا شكرا كويا شكرا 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 كويا دن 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 دن. Dun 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 dun. يا سلام يا سلام يا سلام على النتيجه، باش ندير لكم. Dun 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 dun. شوفوا البنات، واخا من هنا كتبقى لي، شوف. كي وغادي نلبس صندالتي وغادي نخرج، خليكم معايا هاد الفيديو. عندك الشعبان شو الحيطة. ماما تصورك لا. ماما. الا ما غاديش نهزك، راه كاينه ال poussette، راه كاينه ال poussette. لا. كيفاش لا؟ كيف البوت كاميرا. لا لا. كيف حبيبي داير وحبيبي. اجي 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 ماما، شوفي شوفي شوفي. ها، يلا اجي، يلا اجي ماما، اجي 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 اجي. ها.